السلام عليكم ورحمة الله. إخواني أخواتي، كيف الحال والأحوال؟ كنتمنىكم تكونوا في أتم الصحة والعافية، ومبروك عواشركم باش ما تمنيتوا الصحة والسلامة وتحققوا كل ما كتمناو إن شاء الله بحول الله. اليوم أنا كنتواجد في الدار ديال بنت عمي اللي تبارك الله ما شاء الله عندها واحد الشقة بسم الله ما شاء الله روعة روعة بما تحمل الكلمة من معنى. كنا معروضين عندها وقلت ما فيها باس غندير واحد الجولة في هاد الشقة هذه ونوريكم الديكورات والفراش، واللي بغى ياخذ فكرة مثلا مرحبا والف مرحبا. وداك النهار تصاب بانني عندي عيد الميلاد، داروا لي نيت عندهم عيد الميلاد في le 15 فيفري، واخا هذا الفيديو غيتحط معطل، ولكن كنتمنى ان هاد الشقة تعجبكم وتنال الاستحسان ديالكم. وانتم كتبارك الله كما كتشوفوا يعني ديكورات ويعني كل حاجة محطوطة بلاصتها، من ديكورات، من يعني افرشه، من غرفة النوم تاهي تبارك الله ما شاء الله. الصالون كان عامر بالناس ما شديتوش ليكم. يعني مرة اخرى ان شاء الله ندير لكم واحد الفيديو على الفراش ديال الصالون تا هو كيجا كيحمق صراحة. كما كيبان لكم الديكورات هنايا، ديكورات يعني في قمة الروعة، والورود في الالوان ديال الورود، يعني تبارك الله ما شاء الله كلشي عندها متول وكلشي عندها مقاد، كل حاجة محطوطة بلاصتها ما شاء الله ما شاء الله. يعني كما كيبان لكم هنايا عندها ديكورات في ال doré وعندها في ال argenté، وهنايا كما كيبان لكم هنايا الديكورات كلهم في ال argenté في الدخلة ديال الباب. ودايره هنا واحد صالون كما كيبان لكم فرش بالفوتويات في البيج والخزي، وهنا ديكورات حتى هما في الخزي، وهنايا كما كيبان لكم هاد الورد، وكما كيبان لكم الديكورات هنايا القلوبه هالورد. يعني صراحة الشقة عندها ما شاء الله انا بعدا كتحمقني، وزوينه ونقيه وراقيه وانيقه كما كنقولوا. وهنايا ديكورات هنا كما كيبان لكم هنا في ال noir، وزائد هاد الورود هادو. يعني وغنخليكم ان شاء الله نتوما تكتشفوا البقية ديال الفيديو، اللي كنتمنى ان هاد الفيديو ينال الاستحسان ديالكم ويرقكم ان شاء الله بحول الله. واللي كيشوف قناتي عالم جديدة ما ينسانيش في اللايكات وفي ال partage، والناس اللي كيخليو لي تعاليق محفزه الله يجعلها في ميزان حسناتكم. وكنتمنى لكم فرجه ممتعة مع هاد الموسيقى الهادئة. وقولوا لي في التعليق كي جاتكم الشقة ديال بنت عمي، ضروري تقولوا لي الراي ديالكم حيت الراي ديالكم كيهمني. واستودعكم الله حيث لا تضيع ودائعه. Thank.